عشاق الكالتشو في كل مكان، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة وحصيلة جديدة للجولة السادسة عشر، اللي شهدت الأرقام القياسية وشهدت بعض المفاجآت وشهدت خيبات أمل كذلك لبعض الفرق. كل تفاصيل الجولة تجدها في فيديو واحد، ولننطلق مباشرة مع مباراة القمة التي جمعت لاتسيو بالإنتر وانتهت بنتيجة تاريخية للإنتر ب6 أهداف دون رد. اكتساح ومستوى مبهر للاعبي السيد إنزاغي مسح فيه خيبة الأمل التي حصلت في منتصف الأسبوع أمام ليفركوزن، تقابلها خيبة أمل كبيرة لرجال السيد باروني، خصوصا بعد الأداء الملفت محليا وكذلك أوروبيا. ولكن لكل مباراة تفاصيل صغيرة ممكن أن تؤثر على سير المباراة وتغيرها. فمثل هذه المباراة اللي بدأت بضغط كبير للاعبي لاتسيو، بدأت بسيطرة واضحة لدرجة أنه في بعض اللقطات كان يتواجد في مناطق الإنتر وعلى مقربة من منطقة الجزاء تقريبا 10 لاعبين. الفريق بكامله كان يدافع. لم يستطيع الإنتر أن يسدد أي تسديدة على المرمى طوال تقريبا 40 دقيقة. ولكن اللحظة التي تحولت فيها مجريات هذا اللقاء أعتقد وأن أغلب اللاتسيالية سيتفقون فيها معي، وهي خروج خيلا للإصابة. فريق منقوص من رومانيولي المصاب كان يعتمد على خيلا في الدفاع، خيلا يخرج مصابا كذلك ويدخل الفرنسي جيجو، ولكن جيجو نفسه يتسبب بركلة جزاء وعلى أثرها يستطيع الإنتر أن يتقدم. بعدها ماوريسيتش يخطئ خطأ كبير بعد عرضية رائعة من دومفريس اللي صراحة عمل شارع في الجهة اليمنى دون أي رقابة، جعل من تافاريس يبدو مدافعا صغيرا. لم يستطع تافاريس أن يظهر أي من مهارته أمام اللاعب الهولندي. دومفريس يستطيع أن يصنع هدف للمتألق الآخر على الجهة اليسرى اللي هو ديماركو أيضا قدم مباراة ولا أروع. شوط أول ينتهي بهدفين، جيكو يخرج مصابا وتتغير بوصلة المباراة تماما لكفة الإنتر بعد بداية الشوط الثاني يسجل هدفين آخرين. يحاول لاتسيو أن يتقدم ولكن هدفين آخرين. اليوم الإنتر قدم وجبة كاملة دسمة لأي مشجع في كرة القدم يحب أن يستمتع بكرة القدم، كان عليه أن يشاهد هذه المباراة. على سبيل الذكر وليس الحصر، دي فري مثلا قدم مباراة كبيرة أمام هجوم النسور الذي كان يعاني بدون تاتي الموقوف وبعض القرارات الغريبة من باروني لعدم إشراك ديا والإصرار على نولسن وكذلك بيدرو اللذان لم يقدمان الإضافة المرجوة. زكاني كان يحارب وحيدا مع إيزاكسون ولكن لم يكونوا بمستوى التطلعات. فديفري قدم مباراة رائعة كذلك كما ذكرنا سابقا. على الأظهرة كانوا يقدمون أروع ما يمكن أن يقدم أي ظهير سواء كان دومفريس أو ديماركو، وكلاهما سجل هدف وصنعوا أهداف. باستوني أيضا صنع هدف. خط وسط الإنتر الذي حجم الجندوزي وروفيلا وجعلهم يعيشون أسوأ كوابيسهم في هذه المباراة. خط وسط الإنتر اللي سيطر تماما على المباراة واستحق في النهاية ترام على مجهوداته أن يسجل هدفا أخيرا قبل نهاية المباراة. صحيح أنه لوتارو لن يسجل أي هدف من الأهداف الستة، ولكن الإنتر حتى وإن لم يسجل لوتارو فإن هنالك من يسجل أهداف سينمائية من باريلا وكذلك حتى هدف ديماركو. الإنتر يرسل رسالة إلى جميع الفرق، لن يكون مسألة فقدان اللقب بالمسألة السهلة تماما، وأنه سوف يحارب على جميع الجبهات ويحصد اللقب مجددا لما لا. وهو اليوم لا يبتعد سوى ب3 نقاط عن أتلانتا المتصدر، وله مباراة مؤجلة مع فيورنتينا. في حال الفوز فإنه سوف يتصدر. بجميع الأحوال الإنتر مبهر مبهر مبهر. ولاتسيو مباراة للنسيان.
ولكن هذا لا يؤثر تماما على مسيرة لاتسيو في هذا الموسم، أو حتى الآن خامسا ولا يبتعد كثيرا عن فرق الصدارة، ومن الممكن ومن المرجح جدا عودته لمستواه السابق. فخسارة 3 نقاط في مثل هكذا مباريات لا تعد نهاية العالم حسب وجهة نظري، بالعكس، وإنه لاتسيو قد يستفيد من هذا الدرس كثيرا ويقدم مباريات قادمة أجمل ليستعيد نغمة الانتصارات. بالحديث عن الصدارة والمتصدر أتلانتا، تاريخ جديد يكتب بأحرف من نور تماما. أتلانتا يحقق إنجازا تاريخيا وينتصر للمباراة 10 على التوالي في الدوري الإيطالي. أتلانتا يتربع على عرش الكالتشو لأول مرة منذ 20 عام تقريبا، يضمن النيراتزوري الصدارة لجولة ثانية على التوالي بعد أن تصدر في الجولة الماضية، وبعد معركة شرسة في سردينيا أمام كالياري وتفاصيل لمباراة كانت صعبة جدا، متوقع أن تكون مباراة صعبة. كالياري يقاتل على أي نقطة، فهو في المراكز الأخيرة. الدوري الإيطالي هذا الموسم صعب، لا يمكن التنبؤ أبدا بأي نتيجة ممكنة. الفريق يعاني من الإرهاق الشديد، فهو قابل في فترة قريبة قابل كل من روما ثم الميلان في الدوري، قابل ريال مدريد كذلك في دوري الأبطال. الإرهاق كان باديا على بعض اللاعبين، ولكن مع هذا فريق جاسبريني أصبح فريق لا يستسلم أبدا. نحن اليوم نتحدث عن حارس مثل كارنزيكي يتصدى ل8 كرات في منطقة الجزاء ويحصد أعلى تقييم ورجل للمباراة. نتحدث عن لاعب مثل كولاسنياك اللي هو قائد على أرض الميدان حتى وإن لم يكن هنالك إشارة على يده. كذلك الحال بالنسبة لكونسو اللي كان صخرة في هذه المباراة. بيلانوفا وأسس جديد لزانييلو العائد إلى الحياة. فريق جاسبريني طموح مشروع لأن يحصد اللقب، وهو من يقدم موسما أسطوريا بكل ما تعنيه الكلمة حتى الآن، والفريق أصبح يستحق الإشادة بكل ما لديه من إمكانيات مع اقتراب الميركاتو وتوقع لأن يكون هنالك بعض الصفقات لتقوية الفريق دون المساس بأي لاعب من لاعبين الحاليين. هذا ما ذكره رئيس النادي، والهدف في نهاية الموسم هو رفع اللقب للمرة الأولى في تاريخ النيراتزوري. فهل تتوقعون يا عشاق الدوري الإيطالي أنه النيراتزوري يستطيع أن يحقق هذا اللقب؟ اكتبوا لي هذا بالتعليقات، وإذا كتبتوا بالتعليقات سووا لايك بطريقكم وسووا مشاركة لأصدقائكم من مشجعي الدوري الإيطالي. نتحول بالحديث إلى الجنوب مع نابولي اللي لعب مباراته أمام أودينيزي، وشوط أول كان متواضع جدا من أبناء السيد كونتي. أودينيزي استطاع أن يسجل هدف أول عن طريق توفان، ومثل ما يذكر الراحل سعيد صالح أنا ضربت الجرس. أودينيزي سجل هدف واكتفى بهذا الهدف، ومن ثم بعد ذلك أتى الطوفان من أبناء البارتينوبي في الشوط الثاني. 3 أهداف من لوكاكو هدف العادة، وكذلك بهدف للرائع والمهاري نيرس، وهدف آخر من أنغويزا. استطاع نابولي أن يضرب عمق دفاع أودينيزي الضعيف جدا هذا الموسم، وسيطرة شبه تامة على أجواء الشوط الثاني استحق فيها نابولي أن يعود للمباراة. فالخبرة اللي يمتلكها لاعبي نابولي تشفع له في أن يحسم هكذا مباريات، والروح القتالية التي يتمتع بها بعض اللاعبين خصوصا الذين يأتون من الدكة لعلهم يستطيعون أن يثبتون للسيد كونتي أنهم يستحقون التواجد كأساسيين، والكلام هنا عن نيرس تحديدا. وكذلك بالنسبة للياقة البدنية التي أسعفت لاعبي نابولي، خصوصا وأنهم لا يقاتلون على أي جبهة سوى الدوري، فلا يوجد لهم أي مشكلة في مسألة اللياقة البدنية، ويستطيعون أن يقدمون مباريات كبيرة جدا.
أما بالنسبة لتأثير هذا الفوز، هو تأثير كبير حسب وجهة نظري، يتلخص بأنه استطاع أن يقلص الفارق ويزيد الضغط على أتلانتا في الاستمرار في سباق الصدارة. كذلك الحال تعزيز للثقة، فهو فوز عزز ثقة لاعبي نابولي بأنفسهم، ولكن ليس كل شيء جميل يستمر. في نابولي اليوم ظهر خبر سيء جدا بالنسبة لعشاق الفريق الجنوبي، وهو إصابة اللاعب أليسيو بنجورنو. بنجورنو اليوم أصيب بالفقرات القطنية في منطقة الظهر في التدريبات، غياب لفترة لا تقل عن 6 أسابيع سيؤثر بشكل كبير على مسار الفريق. هذا ما أتوقعه شخصيا. فهل أنت يا عاشق نابولي تتوقع أن يؤثر هذا الغياب على فريقك؟ ونحن في مرحلة حرجة في الدوري، قريبين صحيح من الميركاتو الشتوي، ولكن لا يوجد معوض لبونجورنو. هذا ما أراه، فاكتب لي في التعليقات ما تراه أنت عزيزي. ثالث مباراة سوف نذكرها في هذا الملخص هي مباراة يوفنتوس مع فينيسيا. المباراة التي عكست بشكل كبير شكل يوفنتوس القبيح هذا الموسم، الفريق الذي لا يهزم صحيح ولكنه كذلك لا يفوز. من هو فينيسيا؟ من هي ليتشي؟ ومن هو إمبولي لكي يضيع معه هذا الفريق الكبير، هذا الكم الهائل من النقاط، 20 نقطة حتى الآن، إذا ما نستثني الإنتر وروما ونابولي وكذلك الميلان. أما باقي الفرق التي أضاع معها يوفنتوس النقاط فهي فرق من الفرق التي تعتبر ضعيفة على الورق، ولكن يوفنتوس يعاني ويعاني جدا. الفريق أمام تحدي، وكذلك الإدارة والمدرب أمام تحدي كبير لإثبات نفسه، إثبات وأنه الأموال التي صرفت في الميركاتو يجب أن تأتي بالنتائج. أفكار جديدة يطرحها موتا، ولكن حتى الآن بدون أي فائدة. ففلاوفيتش ليس زيركسي، وليس في الدفاع من يشابه مواصفات كالافيوري، وكذلك حتى في خط الوسط يعاني جدا من إيجاد. يمكن النقطة المضيئة الوحيدة في وسط اليوفي هو ترام، ولكن اليوم اليوفي يعاني أمام الفرق الضعيفة ويحتاج إلى ركلة جزاء في الدقيقة 93 لكي يعود في المباراة بعد أن تأخر بهدفين أمام فينيسيا صاحب المركز الأخير. و6 مباريات على أرض ميدانه تنتهي بالتعادل من أصل 10 تعادلات هذا الموسم. هذه كلها أرقام سلبية، وهناك رقم سلبي آخر من المبكر الحديث عنه، ولكن في الوضع الراهن اليوفي يسير بنفس الاتجاه. رقم بيروجيا الصامد منذ أكثر من 44 عام، وهو أنه بيروجيا في وقتها حصد 19 تعادل. هل اليوفي سوف يحقق هذا الرقم؟ سوف يكسر هذا الرقم؟ المؤشرات حتى الآن تقول أن اليوفي في الطريق لكسر هذا الرقم، ولكن نتأمل أنه يتحسن مستوى اليوفي في قادم المباريات. لكن إذا ما عدنا للمباراة، لماذا يحدث هذا التعادلات المتكررة؟ هناك الكثير من النقاط. غياب الاستقرار واحدة من هذه النقاط. اليوم اليوفي غير مستقر على تشكيله حتى الآن لعدة أسباب. السبب الأول منها الإصابات، السبب الثاني عدم قناعة المدرب ببعض اللاعبين. هذه من النقاط التي يجب على موتا أن يعالجها في قادم المباريات. كذلك الحال بالنسبة لصعوبة المنافسة هذا الموسم. مثل ما ذكرنا هذا الموسم كما نرى في المقدمة هناك كل من أتلانتا، نابولي، إنتر، لاتسيو، فيورنتينا، حتى بولونيا عاد للمنافسة. ميلان لا يمكن أن تهمله، صحيح وأنه يمر بفترة سيئة ولكن لا يمكن أن تهمله. الفرق التي تقع في نهاية جدول الترتيب كلها اليوم تقدم مباريات كبيرة وكبيرة جدا. لم يعد الدوري الإيطالي كما كان فيه مباريات محسومة، والضغط النفسي الذي يعاني منه لاعبي اليوفي، سواء من الضغط الجماهيري على بعض اللاعبين، من ضغط الإدارة التي ترغب بأن تكون هنالك بعض الحلول في الملعب، ضغط الإدارة التي صرفت الكثير
تتمنى أنه الرهان الذي وضعته في تياغو موتا أن يؤتي ثماره، ولكن حتى هذه اللحظة لا شيء يذكر، ويوفنتوس يعاني جدا جدا. السؤال الذي يطرح نفسه: هل هذا هو الفريق نفسه الذي فاز على السيتي في منتصف الأسبوع يعاني أمام فينيسيا؟ الديربي له أحكامه كما جرت العادة، ولا يمكن أن تتوقع بسهولة. بولونيا يوقف قطار فيورنتينا ويوقف سلسلة انتصاراته عند 8 انتصارات، ويحرمه من إنجاز تاريخي بأن يصل إلى الانتصار التاسع، ويحرمه أيضا من الصعود إلى قمة الدوري الإيطالي ويبقيه في المركز الرابع. هدف وحيد كان كافي لأصحاب الأرض لأن ينهوا المباراة وأن يتقدموا في جدول الترتيب للمركز السابع، مستغلين تقلبات الدوري الإيطالي ومستغلين التغييرات التكتيكية التي قام بها السيد إيطاليانو في السيطرة على المباراة، خصوصا في منطقة خط الوسط، ومباراة كبيرة جدا لفويلر وكذلك لبوبيجا، حيث كان لكلاهما دورا كبيرا في هذا الانتصار على فريق يعاني نفسيا أكثر مما أنه يعاني على المستوى الرياضي. وفاة والدة بالادينو وغيابه عن هذه المباراة ألقت بظلالها على الفريق البنفسجي، وبالتالي توقفت سلسلة انتصارات فيورنتينا في هذا الجولة. المباراة قبل الأخيرة في هذه الحصيلة هي المباراة التي قضي فيها جنوة على أحلام الروسونيري في ليلة الاحتفال بالسنة 125 على تأسيس الميلان بتعادل سلبي، حيث وأن أحلام الروسونيري في المنافسة على اللقب أعتقد وأنها أصبحت شبه معدومة بسبب سلسلة التعادلات وسلسلة الهزائم التي تحدث للفريق. الفريق لم يفز منذ الفوز على إمبولي قبل جولتين. الفارق أصبح 14 نقطة مع أتلانتا المتصدر، ولكن لا يمكن أن ننسى أن هنالك مباراة مؤجلة كذلك للسيد فونسيكا وأبنائه، ولكن المشكلة أن هذه المباراة المؤجلة هي أمام فريق منتشر، وهو الفريق الذي ذكرناه قبل قليل بولونيا، اللي سيلعب على أرض ميدانه في وقت لاحق في فبراير. الفريق يغرق في سانسيرو بخيبة أمل عارمة، مستوى باهت جدا لكثير من اللاعبين، الكثير من الفرص الضائعة، الكرة تمنعت عن الدخول، فرص بالجملة لمهاجمي ميلان، وليلة كان يحلم جمهور الميلان أن تكون سعيدة حولها هؤلاء اللاعبين إلى ليلة سوداء للنسيان. ليلة أنا شخصيا متأكد أنه لو كان بعضا من الضيوف الشرفيين الذين أتوا نزلوا إلى الملعب لكان حسم المباراة، لكن هؤلاء اللاعبين وهذا المدرب تحديدا فونسيكا اللي أعتقد وأنه الملام الأكبر في هذا التعادل السلبي، لم ينفع معهم أي شيء في الوضع الراهن. فريق سيء جدا، الجمهور سئم من الفريق، سئم من الإدارة وقرارات فورلاني وكذلك كاردينالي. الفريق اللي كانت النقطة المضيئة الوحيدة له في هذه المباراة هي مستوى خيمينيز، وكذلك حتى مستوى الشاب ليبرالي اللي أتى لتعويض بوليسيتش. خيمينيز اللي دخل بدلا من المغضوب عليه من قبل فونسيكا اللي هو ثيو هرنانديز. الميلان يعاني جدا هذا الموسم، والإقالة حسب اعتقادي تقترب من فونسيكا اللي لازم يغير قناعاته حتى يستطيع أن يجاري النسق اللي موجود في الدوري الإيطالي، وإلا فالجماهير الغاضبة لن ترحم أحد، لا من الإدارة ولا من المدرب ولا حتى كذلك من اللاعبين. لكن قبل أن نختم الحديث عن هذه المباراة يجب أن نذكر ولو قليلا المستوى الرائع الذي يقدمه جنوة مع باتريك فييرا.
باتريك فييرا أتى للفريق وهو يعاني جدا، ولكن فترة قليلة استطاع أن ينتصر على أودينيزي في الفريولي، واستطاع أن يتعادل سلبا مع كل من تورينو والميلان، وهو من يعاني كثيرا من الإصابات وعدم الجاهزية وغياب 5 عناصر أساسيين في التشكيلة، لدرجة أنه يشرك قلب دفاع كظهير أيمن، ويشرك ظهير بمركز الجناح المتقدم ولاعب وسط في الجناح الآخر، ولا يتذمر كثيرا لأنه يعرف المستوى الذي أتى إليه. جنوة كان يعاني من جيلاردينيو، ولكن مع فييرا تحسن، وشيئا فشيئا من الممكن أن يقدم مستويات رائعة، فهو خرج من منطقة الخطر، وهذا أهم شيء بالنسبة له. وهناك نقطة مهمة جدا، فالفريق منذ أن أتى فييرا حتى الآن لم يستقبل أي هدف من لعب مفتوح، وهذا الشيء يحسب له. 3 مباريات 3 كلين شيت، شيء ترفع القبعة على السيد باتريك فييرا. أما المباراة الأخيرة في هذه الحصيلة فهي مباراة روما مع كومو، أو كومو مع روما، لأن المباراة لعبت في ملعب كومو. ذئاب العاصمة كالعادة يغرقون في بحيرة كومو الجميلة. فريق يعاني جدا عندما يرتحل خارج الأولمبيكو، لم يفز أي فوز منذ تقريبا 8 أشهر، منذ الفوز على أودينيزي تحديدا في تلك المباراة الشهيرة التي لعبت على مرحلتين. 15 مباراة لروما خارج أرضه في جميع المسابقات، 8 تعادلات 7 هزائم ولا فوز حتى الآن. متى سيفوز روما خارج أرضه؟ روما يعاني جدا هذا الموسم. الكرة التي أنصفت فابريغاس في هذه المباراة بعد أن قدم شوط ثاني تفوق فيه كثيرا على رانييري، شوط سدد فيه لاعبي كومو 14 تسديدة تقريبا على المرمى، ولم يسدد لاعبي روما سوى تسديدة واحدة من ديبالا. صحيح وأن فوز كومو تأخر حتى بعد الدقيقة 90، لكن بدلاء اللي أشركهم فابريغاس كوتروني، وكذلك الحال بالنسبة لجابريليوني، كلاهما ساهما بالهدف الأول والثاني، عكس بدلاء روما السيئين والسيئين جدا. روما بمن حضر دخل الشوط الأول كان أفضل في شوط اللاعبين، ولكن في شوط المدربين كان هنالك الكثير من الأخطاء. لا يمكن أن تدافع أمام فريق مثل كومو 90 دقيقة وتنتظر أنه تخطف تحول أمام فريق هو أساسا يأتيك ليلعب على التحولات. قرارات غريبة جدا من رانييري، استمرار لمسلسل الفشل في هذا الموسم. 16 نقطة من 16 مباراة، شأنك شأن ليتشي وجنوة، موسم للنسيان لروما إلا إذا تدخل أحد القائمين على هذا النادي وأنقذ موسم روما من الضياع، وأن يلحق روما قبل أن يفوت الأوان. اليوم هنالك الكثير من الأخبار تذكر وأنه ليس هنالك أحد محمي، خصوصا الحرس القديم. نحن نتحدث عن لاعبين يستلمون رواتب عالية جدا ولا يقدمون المرجو منهم، لاعبين أتوا بملايين ولا يقدمون المرجو منهم. الفريق يتعثر كثيرا، 6 نقاط فقط عن المركز الأخير، و21 نقطة يبتعد فيها روما عن أتلانتا. دعونا لا نهتم لمسألة الدوري، لكن حتى بالنسبة لمراكز الأبطال ومراكز الدوري الأوروبي 11 نقطة تقريبا عن مراكز الدوري الأوروبي. معاناة روما كبيرة وكبيرة جدا هذا الموسم. عشاق روما اكتبوا لي في التعليقات ما هي الحلول اللي ممكن أن يتخذها ملاك نادي روما لإنقاذ الموسم، وهل سيستطيعون إنقاذ الموسم أم لا؟ كان هذا كل ما لدي في هذه الحصيلة المطولة لجولة كانت مليئة بالأحداث، وأتمنى أن هذه الحصيلة أن تنال إعجابكم، وأن تشاركوها مع أصدقائكم، وتدعمون المحتوى اللي أقدمه إن كان يعجبكم.
وأتمنى أنه ألقاكم على خير في الجولة القادمة. من الآن حتى ذلك الحين دمتم بألف خير.